الرزاق الفتاح العليم الرزاق الفتاح العليم الله العليم الله الفتاح الله الرزاق الله يا مغني ويا رشيد يا الله الله يا مبدئ يا معيد يا الله الله يا عزيز يا مجيد يا الله يا عظيم يا غفور يا شكور الله يا حميد يا معيد يا غني يا مغني والله يا مجيد يا رشيد يا مبدئ يا معيد إن الله كان توابا رحيما إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان عفوا قديرا أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير الله البصير الله السميع الله المعز الله المذل يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا معز يا مذل يا سميع يا بصير المعز المذل السميع البصير توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له